السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم لجينة العمري. إن شاء الله اليوم حأشرح الأسيدز and bases من lecture 18 إلى 21. هنا يقول لك الأسيدز and bases definitions. الأسيد اللي هي الأحماض taste sour طعمها حامض، dissolve some metals تتسبب بإذابة بعض المعادن، و cause plant dye to change color تتسبب في تغيير الصبغة النباتية للونها. هنا إيش قصده؟ قصده زي الكواشف، زي العصير الملفوف اللي كنا نسويه في المدرسة عشان نحط عليه خل وبعدين يتغير لونه زي كذا يعني. هنا البيسز اللي هي القواعد taste bitter طعمها مر، و are slippery يعني زلقة، و are corrosive اللي هي حارقة. Three theories that help us to understand the chemistry of acid and bases. يقولك هناك في 3 theories that help us بتساعدنا عشان نعرف مين هم الأسيد ومين هم البيسز: أرهينيوس وبرونستيد لاوري ولويس. نبدأ بأرهينيوس. الأرهينيوس في الأسيد حمض أرهينيوس إيش يقول؟ يقول a substance when dissolved in water، المادة لما بتذوب في الموية dissociate to produce hydrogen ions، يعني الموية فيها شرط hydrogen ion اللي هي H plus also called proton. HCl is an acid. هنا HCl في المحلول مائي لازم يكون في موية، فهنا موجودة في محلول مائي، تتفكك وتعطينا H plus و Cl سالب. Arrhenius theory base. قاعدة Arrhenius theory إيش تقول؟ a substance المادة when dissolved in water لما بتذوب في الموية dissociate to produce hydroxide ions، بتتفكك وتعطينا أيون الهيدروكسيد. هنا NaOH بتتفكك ال Na وتعطينا OH وهي موجودة في محلول مائي. برونستيد-لاوري theory. الأسيد في برونستيد-لاوري هو البروتون دونر، هو اللي بيتبرع بالهيدروجين، يعني هو اللي بيفقد الهيدروجين. والبيس هو البروتون أكسبتر، اللي هو اللي بيستقبل أيون هيدروجين. Notice that acid and bases are not defined using water. يقول لك إنه هنا مو زي أرهينيوس، الأسيد والبيس ما بنتعرف عليهم باستخدام الموية. When writing the reaction لما بنكتب التفاعل both accepting and donating are evident. يقول لك accepting والdonating هما اللي بيخلونا نحدد مين أسيد ومين بيس في قاعدة برونستيد-لاوري. هنا يقول لك what donate the proton. نروح نشوف هنا ال HCl فقدت حقها الهيدروجين، نقول هنا HCl is it an acid or base؟ احنا قلنا في قاعدة برونستيد اللي بيفقد الهيدروجين هو acid. what accept the proton؟ نروح نشوف الموية هنا اكتسبت هيدروجين، نحط H2O. is it an acid or base؟ احنا قلنا في قاعدة برونستيد-لاوري اللي بيستقبل الهيدروجين هو base. هنا يقول لك now let us look at NH3 and see why it is a base. هنا يقول لك NH3 did NH3 donate or accept a proton؟ طالع ال NH3 اكتسبت بروتون اللي هو الهيدروجين، فنحط accept. is it an acid or base؟ base، لأن احنا قلنا في قاعدة برونستيد-لاوري اللي بيستقبل الهيدروجين هو base. what is water in this reaction؟ هتكون acid لأنها فقدت هيدروجين. Lewis theory. this is the most general and comprehensive definition of acid and base. يقول لك Lewis theory هي أشمل من برونستيد وأشمل من أرهينيوس. ليش؟ لأنها emphasis on what the electrons are doing rather than what the protons are doing.
لأنها بتركز على الإلكترونات، ما بتركز على الموية ولا على البروتونات إيش بتسوي. Acids are defined as electron pair acceptors. الأسيد فلويد ثيوري هي اللي تستقبل الإلكترونات، والبيسز are defined as electron pair donor. والبيسز هي اللي تعطي البروتونات الإلكترونات. Acid base reactions are accompanied by coordinate covalent bond formation. يعني الأسيد والبيس رياكشن بترافق تكوين الروابط التساهمية. هنا يقول لك one Lewis acid base example is the ionization of ammonia. Look at this reaction in more detail paying attention to the electrons. يقول لك شوفي هذه المعادلة وركزي على الإلكترونات. خلينا نشوف هنا NH3 صارت NH4 ومكتسبة إلكترون، مو مكتسبة، هنا مفروض فاقدة إلكترون، وهنا ال H2O مكتسبة إلكترون. فال NH3 حتكون قاعدة لأنها اكتسبت فقدت إلكترون، وال H2O حتكون حمض لأنها اكتسبت إلكترون. يقولك the reaction of lithium fluoride and boron trifluoride provides an example of a reaction that is only a Lewis acid base reaction. احنا زي ما قلنا فوق انه لويس هم اكثرهم شمولية لانه بيركز على الالكترونات، فالرياكشن اساسا دائما بيصير فيها تبادل في الالكترونات. فيقول لك انه هذه المعادلة هي مثال على المعادلات اللي بس لويس يقدر يحدد من هي الاسيد ومن هي البيس. فهنا الليثيوم فلورايد هنا 0 نعتبرها لأنها ذرة متعادلة. فنشوف الليثيوم إيش صار فيه. الليثيوم فقد إلكترون، والبروم والفلور إيش صار فيهم؟ اكتسبوا إلكترون. فالليثيوم فلورايد هذا حيكون إيش؟ بما إنه فقد إلكترون حيكون قاعدة اللي هي بيس، والبروم والفلور حيكون حمض اللي هو أسيد. يقولك summary acid base definitions. A base must have a lone pair of electrons to accept hydrogen from an acid. يقول لك إنه البيس لازم يكون عنده لون بير، يعني لازم يكون من المجموعة الخامسة أو السادسة أو السابعة، لأنه ذول هم عندهم اللون بير. الخامسة عندها 1 لون بير، السادسة يكون عندها 2 لون بير، والسابعة يكون عندها 3 لون بير. هنا يقول لك a base can be either neutral or negatively charged. يعني هنا البيس إذا ما كان عنده لون بير وكان مكتسب إلكترون يقدر يكون بيس. يقولك Arrhenius, Bronsted, Lowry and Lewis acid base theories expand on one another. هنا يقولك Arrhenius هم أقلهم شمولية، برونستد لاوري أكبر من Arrhenius، واللويس هم أكثرهم شمولية. look at this reaction of ammonia and hydrobromic acid. يقولك is this reaction an example of Arrhenius ولا Bronsted ولا لويس ولا combination of these؟ طب تعال نطالع نشوف هنا في موية، لا ما في موية فما حيكون Arrhenius. في هيدروجين، ايوه في هيدروجين، راح نقول ايوه يعتبر برونستد لاوري. في لويس، طبعا حيكون في لويس اذا في
إلكترونات فحيكون لويس، فحيكون combination of Bronsted و لويس. هنا يقولك ال conjugate acids and base. يقولك the acid base reaction can be written in the general form. يقولك هذه الجنرال فورم للإيش للأسيد base reaction. يقولك notice the reversible arrows. يقولك ركزي على الأسهم المتعاكسة. يقولك the products are also an acid and base called the conjugate acid and base. يقولك إنه conjugate acid and base هو ذول. الحين هنا كل حمض له قاعدة مقترنة وكل قاعدة لها حمض مقترن. فهنا يقولك ال conjugate acid هي البيس what the base becomes after it accepts a proton. يعني هي القاعدة اللي بتصير بعد ما تكتسب البروتون. هنا ال BH اللي هي ذي هي ال conjugate acid. ليش هذه conjugate acid؟ لأنها طلعت من البيس. احنا زي ما قلنا هنا كل قاعدة لها حمض مقترن. هذا conjugate acid حق البيس. هنا ال conjugate base what the acid becomes after it donates its proton. هي ال conjugate base هي ايش الأسيد بيصير بعد ما يتبرع بالبروتون حقه بعد ما يفقد الهيدروجين. فهنا ال HA هي الأسيد بعد ما تفقد حقتها الهيدروجينة حتصير conjugate base. يقولك two species that differ by a proton are called acid base conjugate pairs. إيش هي ال acid base conjugate pair؟ اللي هما الزوج الأسيد والconjugate base واحد أو البيس والconjugate acid حقته. فهنا لو نبى نكتب الconjugate acid base pair حيكون كذا HA مع ال A سالب، أو الثانية حيكون نبدأ بال H لأنها هي ال conjugate acid ونحط ال B. هذه هي ال conjugate acid base pairs. هنا يقولك ال conjugate acid base pair the acid and the base on the opposite side of the equation. هي يقول لك الحمض والقاعدة الموجودين في ال opposite side من ال equation في الجهات المختلفة من ال equation. فهنا الأسيد هذا هو، هنا ال conjugate base حقته، هذول الاثنين هم conjugate acid base pair. فهنا نشوف ال HA مع ال A هم conjugate acid base pair. هنا يقول لك ال B مع ال BH هي، هنا نحط ال BH ما نحط ال B، نحط ال B لأنه إحنا نبدأ بالأسيد اللي فيها أسيد أول نحطهم، بعدين نحط البيس اللي هي B، فيصير عندنا conjugate acid base pair. يقول an important part of Bronsted-Lowry acid base theory is the idea of conjugate acid base pair. يقول لك إنه Bronsted-Lowry هو important، هو مهم لفكرة ال conjugate acid base pair. يقول لك for example we can use this reaction عشان واحد identify the reactant acid and base، عشان نقدر نحدد الأسيد ومن البيس. فإحنا هنا نروح نطالع نشوف هنا HNO3 صارت NO3 سالب، فهي فقدت H واكتسبت إلكترون. فاللي يفقد الهيدروجين واللي يكتسب إلكترون هو الحمض، فهذا هنا أسيد وكل أسيد له conjugate base، فهنحط هنا conjugate base. هنا ال H2O صارت H3O، فهي فقدت إلكترون واكتسبت هيدروجين،
فاللي بيفقد إلكترون بيكتسب هيدروجين هو إيش؟ هنا بيس، هنا conjugate acid. هنا طلعنا اللي طالبه، اللي هي هنا يقولك ال H2O is the base، زي ما قلنا هنا هي البيس، وال conjugate acid is H3O، هذا ال conjugate acid. يقولك ال water possesses both acid and base properties، عشان كذا الواتر هي amphoteric. ايش قصده؟ قصده انه الموية ممكن تكون قاعدة وممكن تكون حمض على حسب اللي بتتفاعل معاه في المعادلة. فهو يقولك الأمفوتيريك هو ايش؟ السبستانس possessing both acid and base properties، عندها خصائص الأسيد وعندها خصائص البيس. يقولك water is the most commonly used solvent for both acid and base. يقولك الموية هي أكثر استخداما مع الأسيد والبيسز. يقولك السوليوت solvent interreactions between water and both acid and bases promote solubility and dissociation. يقولك إنه الواتر اللي هي السولفنت خلاص يوم تتفاعل مع الأسيد أو البيس اللي هو السوليوت، على حسب مين اللي تتفاعل معاه حتكون هي قاعدة ولا حمض. فإذا تفاعلت مع القاعدة، إذا تفاعلت مع القاعدة حتعطينا، حتكون الواتر أسيد. إذا تفاعلت مع الأسيد حتكون الموية بيس. يقول لك write the chemical reaction for the following acid or bases in water, identify the conjugate acid base pair. نشوف هنا يقول لك طالب منك تكتبي المعادلة حقة الكونجوجيت أسيد حقة الرياكشن، وحددي الكونجوجيت أسيد بيس بير. هنا عندنا HF اللي هو weak acid، يعني حيكون السهم رايح وجاي لأنه weak acid، فنحط HF زائد H2O. احنا زي ما نعرف إنه القاعدة تكتسب هيدروجين وتفقد إلكترون، والحمض يفقد هيدروجين ويكتسب إلكترون. فحنروح نشوف ال HF حمض، فحنروح نطلع السهم رايح وجاي عشان weak acid، ونروح نقول هنحط ال F، حنفقد الحمض الهيدروجين حقته ويكتسب إلكترون، فحيكون شحنته سالبة، لأنه بعد ما يكتسب إلكترون شحنته السالبة حتزيد، فحيطلع لنا بالشحنة السالبة، زائد الموية حتصير قاعدة. ليش؟ لأنها تفاعلت مع حمض، فحنقول H3O حنزود لها هيدروجين ونفقدها إلكترون. الحين نطلع ال conjugate acid base pair. هنا نطالع، نروح نبدأ بالحمض لأنه هو acid base pair، فنروح من الحمض هنا HF، نروح نحط HF، نحط شرطة، إيش صارت؟ F سالب. بعدين نروح نكتب الثاني، هنا من ال conjugate acid، هنا الأسيد نحط H3O موجب، شرطة نحط ال H2O. هنا يقول لك هذا weak base، نسويه نحط CH3NH2 زائد H2O، نحط السهم لأنه weak نحط السهم رايح وجاي. لو كان strong زي اللي هنا حيكون السهم بس رايح، فهنا نحط هذا بيس، فالبيس إيش حيصير فيه؟ حيكتسب هيدروجين، فنروح نزود له هيدروجينة NH3، وحيفقد إلكترون، يعني حيصير شحنته موجبة، زائد الموية حتصير
حمض، فحنروح نحطها OH، حتفقد الهيدروجينة وحتكتسب الشحنة السالبة لأنها اكتسبت إلكترون. يقولك صح، في نطلع دحين الكونجوجيت أسيد بيس بير. هنا نحط الحمض الكونجوجيت أسيد، هذا الكونجوجيت أسيد، وهذا الكونجوجيت بيس. وهذا البيس وهذا الأسيد. يلا مين اللي يبدأ فيه الأسيد هنا؟ هذا الأسيد، فنروح نحطه CH3NH3+، نحط شرطة، بعدين نحط البيس اللي هي CH3NH2. هذا أول واحد. ثاني واحد حيكون نبدأ بالحمض H2O، بعدين حتصير OH سالب. هنا يقول لك the degree of dissociation also defines weak and strong bases. يقول لك مقدار التفكك حيحدد هل الحمض قوي أو هل القاعدة قوية أو ضعيفين. فإذا كانت تتفكك بنسبة 100% حيكون الحمض قوي، وإذا كان القاعدة تتفكك بنسبة 100% حيكون القاعدة قوية. يقولك acid and base strength، قوة الأسيد والبيس. يقولك acid and base strength degree of dissociation not a measure of concentration. يقولك قوة القاعدة أو الحمض تعتمد على إيش؟ على درجة تفككها، ما بتعتمد على درجة تركيزها. فإذا كانت كل ما تتفكك زيادة في الموية أكثر كل ما كانت قوية. يقولك strong acid and base reaction with water is virtually 100% strong electrolytes. هنا يقول لك الأسيد والبيس القويين هما حيتفاعلوا مع الموية بنسبة 100%، فعشان كذا بما أنها تتفكك إلى أيونات بنسبة 100% فحيكون عندها strong electrolytes. يقول لك الإكزامبل HCl هو strong acid KOH هي strong base. هنا يقول لك strong acid and bases. strong acid هذه أمثلة تنحفظ، وهذه strong bases هذه تنحفظ. هنا يقول لك all metals، هنا يقول لك all metals hydroxides، يعني أي ميتال يجي مع هيدروكسيد اللي هو OH، يعني أي ميتال من الجدول الدوري يجي معاه OH هو strong base. هنا يقول لك weak acid and base only a small percent dissociates، يعني نسبة مرة قليلة اللي بتتفكك في الموية، فعشان كذا هي ما بتكون أيونات كثير في الموية، فهي weak electrolytes. هنا يقول لك weak acid example الأسيتيك أسيد والكربونيك أسيد اللي هم ذول ينحفظوا. يقول لك weak bases هي weak base example أمونيا وبيريدين وأنالاين اللي هم ذول ينحفظوا. يقول لك the reversible arrow is not always written. Some acid or bases essentially dissociate 100%. One way arrow is used. يقول لك يوم الأسيد والبيس بيتفاعلوا مع الموية بنسبة 100% ما حنكتب reversible arrows، فحنحط بس سهم واحد إذا كانوا strong. يعني يقول لك ال HCl بما إنه ال HCl زي ما قلنا فوق إنه حمض قوي فحنحط بس واحد سهم. يقول لك all of the HCl is converted to Cl. يقول لك يعني كل ال HCl داخل حيتحول إلى Cl سالب، فال HCl is called strong acid. فال HCl حيكون strong acid and acid that dissociate 100%.
هو الأسيد اللي بيتفكك بنسبة 100%. يقولك ال weak acid one which does not dissociate 100%. يقولك ال weak acid هو اللي ما حيتفكك بنسبة 100%. هنا يقولك conjugate acid base strength، هنا هذا strong، هنا weak، وهنا negligible اللي هي very weak، هنا نفس الشيء. هذه مو حفظ، هذه بيجيبوها إن شاء الله في الاختبار. هنا يقول لك the weaker the acid or base the stronger the conjugate partner. يعني إذا كان الحمض ضعيف حيكون الconjugate base حقه قوي، وإذا كان القاعدة ضعيفة حيكون الconjugate acid حقته قوية. يقول لك the relative strength of any acid depends on the weakness or stability of the conjugate base. يقول لك القوة للحمض تعتمد على ضعف conjugate base حقته زي ما قلنا. فيقول لك acid strength order، هنا يقول لك HCN أضعف من acetic acid وأضعف من HF، فالconjugate base حقة HCN حتكون أكبر من حقة acetic acid، أكبر من حقة F. هنا conjugate acid base strength زي ما قلنا، هنا stronger base acid حيعطينا weak base اللي هي conjugate. هنا conjugate كمان. هنا يقولك strong base حيعطينا weaker acid conjugate. هنا طالب منك conjugate acid base strength كمان. هنا يقول لك write a balance equation for the reaction between a phosphate ion اللي هو ذا and water. نروح نحط PO4 -3 زائد H2O. هذا مو هو مطلوب مننا في الأشياء اللي نحفظها، فحيجيبوا لنا ذا. فنروح نشوف هو هنا PO4 -3 محطوط من الويك أسيد، فنروح نكتب هنا weak acid. حيكون الموية بما انه هذا weak acid حتكون الموية weak base. هذا weak base معلش، وهذا weak acid. حنحط السهم هنا صغير ومن هنا كبير، لأن ذول اللي هنا حيكونوا أكبر، فإحنا نحط من الأكبر إلى الأصغر، حنكبر السهم. فنروح هنا إحنا نعرف إنه البيس حيكتسب هيدروجين، حيفقد إلكترون، فحيصير زي كده HPO4 حنكسبه هيدروجين، حيفقد إلكترون. هنا كان عنده 3 إلكترونات مكتسبة، فحيصير عنده إلكترونين مكتسب بس، حيفقد واحد منه. وال H2O حتصير OH، حتفقد الهيدروجين وحتكتسب إلكترون. وإحنا زي ما قلنا إنه الويك بيس حيعطينا strong conjugate base conjugate acid، فإحنا هنا نحط strong conjugate acid. هنا حنحط strong conjugate base.